حابة أحكي لكم اليوم عن نوع من أنواع المونة. ما بعرف إذا أنتو بتعرفوه أو لا. هلأ الكوسة إذا جبتوها وانشغلتوا عنها ما حبيتوا تطبخوها، بتعرفوا الكوسة ما إلها روح وممكن تخرب بسرعة، فما إلكن غير هاي الطريقة. ما بعرف إذا حدا منكم بيعرف شو اسمها أو بيعرف يعملها. تمام. هلأ الكوسة بتجيبوها تحفروها حفر كتير منيح، تحفروها كتير منيح وبتسوكوها بالملح من جوا ومن برا وبتتركوها ليلة كاملة، فالكوسة بينزل منها هذا الزوم مع الملح، وهيك فينا نعبيهم بالمطربان ونحتفظ فيهم سنة كاملة. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بتحفروها ما بتغسلوها وما بتجيبوا عليها ولا نقطة مي. شايفين كيف بتقدروا تتحكموا بالكوسة وتعبوها لأنها جدا طرية؟ هاي الكوسة بتقدروا تحتفظوا فيها برا البراد من السنة للسنة. وبدكن لما تطبخوها طالعوها وتطبخوها محشي، لازم تتغير عنها المي مرتين ثلاثة، يعني تضلوا تغيروا عنها على يومين. بتغيروا المي، بتحطوا مي، بتغيروا المي، بتتركوها مثلا بالمي ليلة كاملة، بترجعوا بتغيروا ميتها على يومين لحتى تحلى ويروح الملح كله تماما منها. ما بعرف إذا في عالم بتعرفها، في عالم كتير ما بتعرفها، سميها الكوسة المشروشة. فإذا عندكم فكرة عنها خبروني، مين منكم بيعملها ومين لا، وشو بتسموها عندكم. وهيك عبيت كل الكمية بالمطربان. المي اللي نزلت منها نفسها هي رح تكون مثل ما بيقولوا كفر الحماية إلها. بسم الله الرحمن الرحيم، ما شاء الله تبارك الرحمن. تقدروا تحتفظوا فيها من السنة للسنة. شايفين ما شاء الله هالمنظر بشهي وبياخد العقل. وأنا من الأشخاص اللي بصراحة بعشق المونة بالبيت.